استنى، مثبت؟ مثبت والله. معناها نعمل sketch؟ Tout de suite. تحمل أما مسؤوليتك. بشوي بشوي عاد. فماش بشويه، نعمل سكتش يلي. يعمل سكتش على مسؤوليتي. وين وين؟ وين تحب، هاي تفضل ها. نطلع sur scène زعما واحد public عملوا لي عاد. شيء خوب بالتصفيق عاد. En tous les cas فما حاجه، برشا قالوا ما ربحنا شيء من الثورة وما صار شيء، ما تبدل شيء. فما حاجة تبدلت ساعة من اللي خذينا نحن الاستقلال الجديد. تعدينا من الحلاقه، نقطة بركة تبدلت، تعدينا من الحلاقة الى الخلافه، نقطة تبدلت ساعة الخلافه. اولا ساعة من اللي شدت النهضة الحي كي البوب كورن في البلاد، طاف طاف، وين تدور تلقى لحيه. انا روحت للدار نلقى امي نلقاها مسيبه اللحية déjà. وحاجه اخرى زاد فك علينا بالحي خاطر هذيك توا bon. والله منهم واحد مروح لتونس حل passeport وهبطت لحية. En tous les cas بالحق انا personnellement نحن شربحنا من الثوره؟ الانواع نتاع المظاهرات والاعتصامات الكل عملناهم. ريت فرانسيس كانوا numéro 1 في العالم نتاع les manifestations، نحن ولينا numéro 1 تو يا ودي. الانواع نتاع المظاهرات والاعتصامات، اكثر اعتصام عملوه البطاله، خرجوا قال لك مش خادمين مش خادمين مش خادمين. اكثر اقوى المظاهرات الكل تعملوا. منهم واحد نلقاه يجري مظاهره مظاهره، قلت شو تعمل؟ قال يفك عليك من هذه، هذه خير يا معلم. ايش بالرسمي اليوم التونسي ما يعملش. ريت مظاهرات اليوم تراتي كار وما تراتيش مظاهره. مرة عزوزه قالت لي وليدي المظاهرة ذيك تهز الباردو ولا الخزنة، واحد هبطوهم رسكي من المظاهره. المظاهرات الكل تعملوا يا ولدي. التونسي ما عملش ثلاثة اربع مظاهرات في النهار يشدوا manque. انا personnellement كيف كيف كي توانسة الكل، مشيت عديت 4 ايام في باريس، نهار الثالث وليت نحك، ما فما حتى مظاهره حتى اعتصام. خرجت للشارع اول فرنساوي قلت له monsieur je sais pas c'est très comme ça. قال لي شنو؟ قلت له je suis pas bien، je suis en manque، j'ai pas manifesté. قلت له même une manifestation française c'est pas grave. قال لي non mais les manifestations françaises on les fait en Chine aujourd'hui، ça coûte moins cher. كلمت تونس ولاد حومتي قلت لهم برجولية طايح manque. قالوا لي وينك؟ في فرنسا. قالوا لي، قلت له، قالوا لي وقتاش تروح؟ قلت لهم غدوه. قالوا لي غدوه تجيك مظاهره من المطار تهزك حتى للدار. يا ولدي حبيت نوري للشعب التونسي اللي انا خشين ياسر في المظاهرات وديما قبيح و normal. المظاهرة اللي تعرضني نقول لهم صور صور، عبد اللي dégage يا كلب يا فاسد dégage يا كلب. درت نلقى مظاهره ما يقولوا في حد شيء، لابسين مليح ما يقولوا في حد شيء. مشيت قلت لهم امشي يا ولدي ثوره، dégage يا كلب، انت يا لابس يا سارق فلوس الشعب يا لابس كرافات. دار لي واحد قال لي سكر فمك بلع. قلت له شبيك؟ قال لي مش مظاهره يا محمد، كتبان صديقي. يا ودي اليوم الشعب التونسي شيخ على المظاهرات. طلبني واحد jet set، طيارة برشا السهاره الطيارات، طلبني قال لي لطفي العبدلي وليت jet set؟ قلت له كيما جيت جيت نعيش ça va mais وليت jet 5. قال لي برجولية نحب نعمل surprise غدوه لمرتي عيد ميلادها، تعرفش مظاهره نظيفه؟ اي تضحكوش، مظاهره نظيفه. تو وليت expert في المظاهرات. تو سخنت الدنيا، الدنيا سخنت في تونس، تفوت 35 degrés ما تقربوا حتى مظاهره. ضبوط على ضبوط يتحل pas de garantie. بالرسمي مش ضبوط يتحل، مش ريحه تخرج تقول نينجا خرج لك. هذه ضبوط على ضبوط يتحل مش تدخل. تعرف علاش سموها نينجا؟ الريحة المقلق قويه، كي تجيك الريحة تضربك تقول الشيء هذايا منين جا. هذه منهم مرة واحد عنده ضبوط قوية هربت، مشيت نجري شفت الريحة جاية مشيت البوليسيه قلت له ضربوني انتم خير، matraque على خشمي. يعندي منهم واحد قدامي راجل نظيف بدا المظاهرة نتاعو بالعربي طلعت له الريحة ضربته كملها بالسنغالي. خاطر الريحة كي تدخل لك مش تحرق لك عينيك، تبيد لك تبدل لك كيانك، تبدل لك ال vision نتاعك على الدنيا. الراجل بداها dégage يا كلاب يا فساد dégage لا dégage، ضربت له الريحة نقعد نبروسينا نبروسينا كان arrêtez l'oppression. الانواع نتاع المظاهرات مرأة تجري لتوا مسكينه مش فاهمه شيء، رجعوا لينا بورقيبة رجعوا لينا بورقيبة. الانواع نتاع المظاهرات الكل شفت. تعرف شكون خرج عمل مظاهره اقوى مظاهره شفتها؟ سكرجيه في تونس، ما طالبوا بحقوقهم، خرجوا السبسي نتاع السبسي. قلنا له يا معلم ما فهمناك، الجماعة قال السلام عليكم انا الناطق الرسمي باسم الاخوان البالعين والكل. ساعة اولا نحب نقول الحكومة هذيا نحكيو معاكم اركحوا تفركحوا ياسر. وثانيا علاش تبيعوه انتم ونتشدوا نحن؟ يا ودي، اقوى مظاهره شفتها les gays، خرجوا عملوا مظاهره. les gays في بطاقة تعريف رجال، خرجوا عملوا مظاهره، قال لك نحبوا دولة كيفنا، نحبوا دولة كيفنا، نحبوا دولة كيف. تصور قال دولة gay، الرئيس نتاعنا يبدا منرفز. ايا شنو هذا؟ بدهم السخطه. شنو اعتصامات؟ اعتصامات هذايا. واللي يجيني يقول لي معتصم، مش نعمل لك عاد نقص ما كلت الهندي الهم هذا. هيا هيا هيا، سيد وزير الدفاع كلمهم، هذوما ما حبوش يريضوا. هيا سيد وزير، ما كلمهمش وخي يلزموا وزير الفلاح. Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Stiffen that up on the butt, little lady. I told ya, daddy's here to hold ya through the